مرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نهضروا فيه على لو بروغرام دو فورماسيون ديال جيستيون دي زونتربريز اوبسيون فينانس كونطابيليتي كيف ما طلبتوا مني في لي كومونتير. الوغ هاد لو بروغرام هذا ديال هاد العام الجديد اللي فيه سبيسياليتي ديال كونطا فينانس ماركتينغ كوميرس جيستيون دو ريسورس هيومان اوفيس ماناجر. ديجا راه درنا في لاشين ديالنا ديال ماركتينغ كوميرس ودرنا ديال جيستيون دو ريسورس هيومان، وان شاء الله دابا غنديرو كونطا فينانس وغنديرو ان شاء الله حتى اوفيس ماناجر. الوغ لو موديول الاول اللي عندكم هو الفرونسي. الفرونسي فيه 115 ساعه، غيكون على طول العام ومقسوم حصص ا ديستانس وحصص اون بريزونسييل وحتى حصص في التيسيا، يعني في لا بلاتفورم ديال لي لونغ. الكوفيسيون ديالو هو 2. بالنسبة لو موديول سويفون هو اونجلي تكنيك. بالنسبة لونجلي تكنيك عندكم فيه غير 50 ساعة، حتى هو مقسوم على séance à distance ou séance présentielle ou séance sur Alticia. Coefficient dialo 2. Module culture entrepreneuriale, اللي فيه ان شاء الله comment créer une entreprise. يعني la suite ديال داكشي اللي شفتو العام اللي فات. غتشوفوا principalement كيفاش تلقاو الفكرة، كيفاش تكريو une entreprise. كوتي ادمينستراتيف، يعني شنو المسائل الاداريه اللي خصكم باش تقدروا تخرجوا واحد الشركه على ارض الواقع، كيفاش ديروا الدراسه التجاريه، كيفاش ديروا الدراسه الماليه. غيكون في 45 ساعه والمعامل ديالو جوج، حتى هو فيه دي سيونس بريزونسيال و دي سيونس ا ديستانس. لو موديول كومبيتونس كومبورتمونتال كيف ما كتعرفوا راه هو السوفت سكيلز، غيكون فيه 30 ساعه. كوفيسيون دو سوفت سكيلز نورمالمون كتشوف فيه المهارات الحياتيه وكيفاش تتعاملوا في لو ميليو بروفيسيونيل. بالنسبة للموديول سويفون كولتور تكنيك افونسي دو نوميريك، هاد لو موديول بحال البيروتيك، الاختلاف بيناتهم وهذا كتعلم كل ما هو ريشيرش سور انترنت، كيفاش تقلب على لانفورماسيون كي بيرتينونت لي لا سورس ديالها تكون مزيانه، يعني كومون ترافايي سور لي زوتي نوميريك. بون غيكون في 30 ساعه والكوفيسيون ديالو واحد. برينسيبالمون هاد لو موديول كيكون بريزونسيال. براتيك دو لا بي ou ce qu'on appelle la gestion de la paie. يعني هنا غنتعلموا comment calculer le salaire ديال un employé من اول حاجه من السالير دو باز حتى للسالير نيت بيرسو. هاد لو موديول غيكون فيه 60 ساعه والمعامل ديالو جوج. من بعد عندكم لو موديول كونطابيليتي اناليتيك اللي غيكون في 80 ساعه، المعامل ديالو 3 وغيكون فيه ليكزامان ريجيونال. بالنسبة لا comptabilité analytique, غتشوفوا فيها la partie en relation avec l'analyse des coûts, le coût d'achat, coût de production, coût de revient, seuil de rentabilité, d'accord. Et le module, c'est un module généralement les facile, comme la coefficient 3 ou le FM régional, c'est un module facile qui atteint les calculs. Module suivant, mathématiques financières, qui est l'aspect INSAA, ou le معامل ديالو جوج. ماتفين normalement غتشوفوا فيه les intérêts simples, les intérêts composés, les annuités, les bordereaux d'escompte, les escomptes. Généralement, c'est des calculs, ou module زوين ou سهل. بالنسبة le module suivant عندنا droit des affaires. Alors, le module droit des affaires, normalement هو راه القانون التجاري، وفي لو بروغرام داروا لكم ان ميلونج غيكون فيه شويه ديال droit commercial et en même temps droit du travail. Alors du coup كنقول لكم راه يعني حنا غنقسموهم في لاشين ديالنا، غنديرو الدروا كوميرسيال بوحدو والدروا دو ترافاي بوحدو. مي داكشي اللي غتقراو نتوما في هاد لو موديول راه هو لا كومبينيزون ديال لي دو، غيكون في 60 ساعه والمعامل ديالو واحد. لو موديول سويفون عندنا بيروتيك افونسي. البيروتيك افونسي جينيرالمون راه هي البيروتيك، يعني غتعاودو تشوفوا تو سكي اكسل باوربوينت وورد اكسس اكسيتيرا. المعامل ديالها واحد وفيها 60 ساعه. Ensuite, غتشوفوا la comptabilité approfondie اللي فيها 140 ساعة والمعامل ديالها 3. شنو غتشوفوا في هاد الكونتابيليتي approfondie؟ غتشوفوا tout ce qui est rapprochement bancaire ou les écritures، غتشوفوا la comptabilité de société. غيكون فيها examen régional. Ensuite عندنا l'analyse financière. l'analyse financière غتكون على 75 ساعة، المعامل ديالها جوج. غتشوفوا فيها tableau de formation des résultats، غتشوفوا فيها les états de solde de gestion، غتشوفوا فيها le bilan financier، غتشوفوا فيها les ratios d'analyse financière.
Ensuite, عندكم la fiscalité de l'entreprise, غتكون في 90 ساعة. معامل 3 l'examen régional. شنو كتكون في هاد الفيسكاليتي؟ كيكون l'IR و l'IS و TVA، يعني l'impôt sur les revenus, l'impôt sur les sociétés و la taxe sur la valeur ajoutée. كتشوفوا فيه كيفاش تحسبوا الضرائب وكيفاش ديروا les écritures comptables ديال الضرائب. Et enfin عندنا لو كونترول جيستيون، هو اخر موديول غتقراو، ولا تقدروا تقراو الوسط ولا في الاول على حسب ديسپونيبيليتي ديال الفورماتور على حسب بروغرام. Alors كونترول جيستيون هنا غتشوفوا لي طابلو دو بور et le suivi des tableaux de bord financiers. Normalement كتشوفوا فيه le budget de trésorerie, le budget de production, le budget de vente, etc. غيكون هاد لو موديول في 90 ساعه والمعامل ديالو جوج. هكا غنكونوا كملنا لا بريزونطاسيون ديال لو بروغرام دو فورماسيون. كنتمنى لكم التوفيق في هذه السنة الدراسية إن شاء الله، وإذا كان عندكم أي تساؤل خلوه لنا أون كومنتير، إن شاء الله غنجاوبكم في أقرب وقت.